واحد الحاجه، شتي الانسان اللي كاريزما، كاريزما من عند ربي سبحانه. الانسان اللي عنده هبه، عنده هبه من عند ربي سبحانه. الانسان اللي عنده قبول، عنده قبول من عند ربي سبحانه وتعالى. فين ما مشى يحترموه الناس، فين ما مشى خالق العفوية ديالو والبساطه ديالو، البساطة ديالو سر الكاريزما ديالو. يدخل الحانوت يعمر. علاش؟ انسان مرزق، انسان ميسر، انسان كيخرج من باب الدار برضات الوالدين، كيخرج برضات الوالدين، كيخرج بالتيسير، كيخرج بدعاوي الخير، ما ياديش الناس، ما يحقدش على الناس، مركز على راسو بس. ولكن الا مشيتي حكيتي عليه ولا اديتيه، يا مرحبا، دبرتي عليها، ما ياديكش. عنده قدرة تخلي الاشياء، عنده ذكاء اجتماعي، يقدر يفهم المشاعر ديالك بدون ما تهضر. تدخل لحياته une fois الشوفه الاولى يشوف فيك انت واش فيك الخير ولا فيك الشر. الكاريزما، هذا النوع ديال الناس ربي كيكون عاطيهم الهيبة والقبول واي حاجة من عنده. فين ما مشى دايرين بلاصتهم، فين ما مشاو محبوبين، ما يمكنلكش تحيد لهم ديك الهيبة ديالهم لانها هبه ربانيه، داكشي ديال الله عز وجل. تحماق، تسحر، ما تخليه واش دير. اللي ربي عاطيه الكاريزما وربي عاطيه القبول، ربي عاطيه القبول والله واخا تجمع.